السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين يا رب تكونوا بخير. النهارده يكون الفيديو عن منتخب محاربي الصحراء منتخب الجزائر في كأس العالم 2026. النهارده هنتكلم على مواعيد ماتشات منتخب الجزائر في كأس العالم، بس بالاخص النهارده هنتكلم بتفاصيل اكتر عن ماتش الجزائر والارجنتين في الجولة الاولى من دور المجموعات في المجموعة العاشرة، وكمان هنتكلم على نتائج ماتشات منتخب الجزائر الودية قبل كأس العالم وكل التفاصيل والقنوات اللي هتنقل وكل حاجة النهارده هنتكلم عنها. توقعاتك كده لمنتخب الجزائر في كأس العالم؟ قول لي توقعاتك في التعليقات. في البدايه طبعا اهم حاجه صلي على النبي وحط لايك في الفيديو واشترك في القناه لو انت مش مشترك وفعل زر التنبيهات علشان يوصلك اي فيديو جديد. ويلا بينا نبتدي الفيديو بتاعنا. تعالوا نشوف اول حاجه ميعاد ماتش الجزائر والارجنتين في الجوله الاولى من المجموعه العاشره. زي ما انت شايف الماتش هيتلعب يوم الاربعاء 17 يونيو 2026 الساعه 2 الصبح بتوقيت الجزائر. الماتش هيتلعب على ملعب كانساس سيتي في امريكا. نشوف توقيتات الدول العربيه. زي ما انت شايف توقيت الجزائر وتونس والمغرب نفس توقيت الساعه 2 الصبح. توقيت السودان وليبيا هنزود ساعة على توقيت الجزائر، يعني الماتش هيتلعب الساعة 3 الصبح بتوقيت السودان وليبيا. تعالوا نشوف توقيت مصر والسعودية والعراق والأردن وقطر والكويت وسوريا وفلسطين ولبنان والصومال واليمن والبحرين. هنزود ساعتين على توقيت الجزائر، يعني الماتش هيتلعب الساعة 4 الصبح. نروح للتوقيتات اللي بعدها. توقيت موريتانيا هننقص ساعة عن توقيت الجزائر، يعني الماتش هيتلعب الساعة 1 الصبح بتوقيت موريتانيا. توقيت الامارات وعمان هنزود 3 ساعات على توقيت الجزائر، يعني الماتش هيتلعب الساعه 5 الصبح بتوقيت الامارات وبتوقيت عمان. نتكلم دلوقتي على القنوات اللي هتنقل ماتش الارجنتين والجزائر. عندنا اول قناه بي ان سبورتس ماكس 1 وقناه بي ان سبورتس ماكس 3، وكمان هيكون عندنا قناه بي ان سبورتس ماكس 5، والماتش هيتذاع مجانا على قناه الجزائريه الارضيه. دي احسن حاجه، يعني بتتفرج على الماتش براحتك، هو في شفره بتفكها بكل سهوله. لو عاوزين الطريقه هكتبها لكم في التعليقات. طب دلوقتي مين هيكون حكم ماتش الجزائر والارجنتين؟ هيكون الحكم البولندي سيمون مارشينياك. طب دلوقتي عاوزين نعرف مواجهات الجزائر ضد منتخبات امريكا الجنوبيه في كاس العالم. حصلت مواجهتين قبل كده ما بين الجزائر ومنتخبات امريكا الجنوبيه. اول مواجهه كانت ضد منتخب تشيلي في نسخه 1982 ومنتخب الجزائر فاز بنتيجه 3-2. بعدها منتخب الجزائر بيواجه البرازيل في نسخه 1986 لكن منتخب الجزائر بيخسر بنتيجه 1-0. طب دلوقتي عاوزين نشوف مواجهات الجزائر والارجنتين تاريخيا. حصلت مواجهه وحيده ما بين الجزائر والارجنتين يوم 5 يونيو 2007، ماتش ودي ما بين الارجنتين والجزائر ومنتخب الارجنتين بيفوز بنتيجه 4-3. تعالوا نشوف مع بعض كده منتخب الجزائر عمل ايه قبل كاس العالم في الوديات اللي لعبها. منتخب الجزائر بيفوز اول ماتش يوم 27 مارس 2026 على منتخب جواتيمالا بنتيجه 7-0. الماتش اللي بعده كان ضد منتخب اوروجواي، الماتش بيخلص تعادل سلبي 0-0. الماتش هيتلعب يوم 31 مارس 2026. نروح للماتش اللي بعده. الماتش اللي بعده كان ضد منتخب هولندا في هولندا يوم 3 يونيو 2026 ومنتخب الجزائر بيفوز بجول أنيس حاج موسى. فوز مهم جدا لمنتخب الجزائر على منتخب الطواحين الهولندية. بعدها منتخب الجزائر بيلعب آخر ماتش ودي قبل كأس العالم يوم 11 يونيو 2026 ومنتخب الجزائر بيفوز على بوليفيا بنتيجة 4-0. نروح لمنتخب الارجنتين ونشوف عمل ايه قبل كاس العالم في الوديات. منتخب الارجنتين لعب ضد موريتانيا يوم 28 مارس 2026 ومنتخب الارجنتين بيفوز بنتيجه 2-1. بعدها منتخب الارجنتين بيفوز على زامبيا 5-0 يوم 1 ابريل 2026. بعدها منتخب الارجنتين بيلعب يوم 7 يونيو 2026 وبيفوز على هندوراس بنتيجه 2-0. والماتش الاخير لمنتخب الارجنتين قبل كاس العالم كان يوم 10 يونيو 2026 قصاد ايسلندا. منتخب الارجنتين بيفوز بنتيجه 3-0. منتخب الجزائر زي ما انت شايف كده في المجموعه العشره معاه منتخب الارجنتين ومنتخب النمسا ومنتخب الاردن. مجموعه مش سهله. توقعاتك كده منتخب الجزائر هيحتل المركز الكام في دور المجموعات؟ معسكر منتخب الجزائر في كاس العالم هيكون في جامعه كانساس. نتكلم على باقي ماتشات منتخب الجزائر بعد طبعا ماتش الارجنتين اللي هو الجوله الاولى. منتخب الجزائر بعدين في الجوله الثانيه هيواجه منتخب الاردن، مواجهه عربيه خالصه. وتوقعاتك للماتش قولها لي في التعليقات. الماتش هيتلعب يوم الثلاثاء 23 يونيو 2026 الساعه 4 الصبح بتوقيت الجزائر. الماتش هيتلعب على ملعب سان فرانسيسكو في امريكا. قناة الجزائرية الأرضية هتذيع كل ماتشات منتخب الجزائر. أي ماتش لمنتخب الجزائر افتح الجزائرية الأرضية. الجولة الثالثة منتخب الجزائر هيواجه منتخب النمسا يوم الأحد 28 يونيو 2026 الساعة 3 الصبح بتوقيت الجزائر. الماتش هيتلعب على ملعب كانساس سيتي في أمريكا.
تعالوا نفتكر مع بعض كده قائمة منتخب الجزائر اللي مشاركة في كأس العالم. بيتكوفيتش اختار في الحراسة لوكا زيدان، أسامة بن بوط، ميلفين ماستل، عبد اللطيف رمضان. خط الدفاع رفيق بالغالي، سمير شرقي، ريان آيت نوري، خوان حجام، عيسى مندي، رامي بن سبعيني، زين الدين بالعيد، أشرف عبادة، محمد أمين توجاي. خط وسط الملعب نبيل بن طالب، هشام بوضاوي، حسام عوار، فارس شايبي، إبراهيم مازا، ياسين تطراوي، رامي الزروقي. خط الهجوم محمد أمين عمورة، نزير بن بوعلي، عادل بولبينا، فارس جيمس، امين جويري، انيس حاج موسى، رياض محرز. بكده يكون فيديو النهارده خالص عن المنتخب الجزائري، وزي ما شفنا كده اول مواجهه هتكون قصاد منتخب الارجنتين في الجوله الاولى. بالتوفيق لمنتخب الجزائر، وان شاء الله باذن الله بنتمنى منتخب الجزائر ومنتخب الاردن باذن الله يتاهلوا للدور ال 32. بكده يكون الفيديو خلص. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش باللايك والشير والاشتراك في القناه وتفعيل زر التنبيهات علشان يوصلكوا اي فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.